كوني كطعم النخل، كوني كطعم النخل، لا تلوي سراب العين مخدوعا بأجراس الوهم. كل الذين تحكموا فيما تناثر من زهورك، كل الذين تحكموا فيما تناثر من زهور في يديك مزابل تعلو إذا سكت القلم. كوني كعصف الثلج في قلب الطبول، لكي تدقي في رؤوس الظلم مسمارا، وكوني قبلة كلا لكل فم نعم. لا شخص نصبه الإله لكي يقودك، أهدافه يمتص من شفتيك لون الحب، أو عفوا نقودك. هذا هو التاريخ، علمنا بأن الليل يبدأ طيبا، ثم الحروب تطش، ثم الزغردات على الجثث. أفهل نسيتي؟ علم الأبناء طعم أجازة من بعد شهر من عناء، أو دموع صبية ما شاهدت من كف والدها سوى لون الدماء، أو ثغر طفل ليس يعلم ما حدث. والآن كل الصوت يدعونا لننتعل السلاح، نحده برقاب بعض، فالعراق لمن ورث. وكأننا جئنا لننحت كل تمثال نصيح له فيكبر، ثم يكبر، ثم يكبر، ثم أنجدنا إله الغرب، قد طاف الإناء ولا رفث. أفهل مللنا من مذاق الموت؟ من إنشودة تضع الحروب بكيس حلوى كي ندافع عنك سيدتي، ونحن الغاصبين لك بسيف من خجل. متفرقين نظل، لكننا توحدنا بظلمك كل أوكار الفتاوى والملل. نتلو الشهادة في ضحى ورد تفصد من جبين الورد، نستحل القتيل ومن قتل، ننساب من رحم الحضارة بالجعاجع، بالكلام المر، بالكذب القديم عن التفرد بالوجل. وجميع تاريخ البلاد ملطخ بالعار تثقبه الصحارى والنحل. والبدو جاءوا، البدو جاءوا لابسين الرمل فوق قلوبهم، يبست أمانيهم فطوقها الزمان، يتصاهلون بلا خيول، والمكان هو المكان. أنفاسهم غيم من التكبير والتكفير، والشهوات فرت من عنان. وكنت كالأشجار تغتسلين بالأمطار، تحرسك النجوم بلا اتزان، تتأرجحين بسعفة وترين كل الناس ألعابا، تداعبها يداك كما تداعب ريشة وترى الكمان. تتنفسين الغار من أردان سنبلة تفور بلا أوان، وتزررين مدى القميص يضيق فوق الصدر، ليتك ما كبرتي فقد نضجت بعينهم قمرا تربع حيث كان. البدو جاءوا، وطئي أنفاسك قد يسمعون، وخفف العطر المسافر منك، جاءوا رابطين كلابهم بلسانهم إذ يلهثون. البدو جاءوا يركضون، وفوق أوجههم دماء الله مقتولا بما لا يفقهون، ويزورون إليك صوت الدين محمولا على نعش البلاغة والبيان، وينقشون بصخب لذتهم تراتيل الأذان، يتشاهدون عليك قبل الذبح، فالأنثى تموت لمرة لو يذبحون العنق منها، ثم آلافا تموت إذا استبيحت بالختان. البدو جاءوا يركضون، وفوق أوجههم
دماء الله مقتولا بما لا يفقهون، ويزورون إليك صوت الدين محمولا على نعش البلاغة والبيان، وينقشون بصخب لذتهم تراتيل الأذان، يتشاهدون عليك قبل الذبح، فالأنثى تموت لمرة لو يذبحون العنق منها، ثم آلافا تموت إذا استبيحت بالختان. هذا الذي ما حل من أوجارهم، من ذا الذي يطوي عليه الصفح لو أزف الرهان؟ شرف لنا أن قليل من جمالك حين تعصرنا يداك، شرف لنا لو ذبت تحت هسيس نار تستفيق على مداك، شرف لنا إذ أنت ترتجلين معنى الشوق من جمر تفوح من رداك، شرف لنا لو طوقت منك الجدائل صدرنا ودنا نداك، شرف لنا نغفو ونصحو وردتين كما أراد الله، لا شرف لنا أنا نحوزك ما عداك، لا شرف لنا أنا نحوزك ما عداك.